لقانا مع سماحته اليوم أول شيء تنعمل تقييم لشو عم بيصير. كلياتنا بنعرف إنه أحوال البلد صارت سيئة لدرجة إنه ما في شيء شغال. الوضع عنا ببيروت وضع سيء بالكهرباء، وضع سيء بالوضع الصحي، في عدم وضوح بالتوجه وين رايحة الحكومة بهالمواضيع. من هون من على المنبر بنطلب إنه يكون بقى في عملية وضوح. أول شيء لهلا ما عم نفهم كيف المازوت بيتبخر، ما عم نفهم كيف رح نضبط المعابر الغير شرعية يلي عم يتهرب منها المازوت، ما عم نعرف كيف البنك المركزي بعده عم يمول معاشات المدبرات بالبيوت. يا أخي ما في عنا مصاري، بنيجي بالاخر نسمح للي عنده فلبينيه وسريلانكيه وهول انه بالاخر نعطيه بال1500 تيدفع له معاشها، والشعب اللبناني ما قادر بالاخر ياكل ولا بالاخر يشتري دواء او يبعث اولاده على المدارس. الشغله الثانيه اللي نحن متخوفين فيها انه لما بنسمع مسؤولين بالدوله بخوفونا انه بعد 15 اب ما حيكون في محل بالمستشفيات حتى بالاخر لاهلنا اذا لا سمح الله صار لهم شيء. عم نسمع انه المدارس فعليا يمكن ما تكون موجوده وما تشتغل سنه الجاي. طيب السؤال بعد 6 اشهر وين رايحين نحن بهالمواضيع هيدي كلياتها؟ فسروا لنا، هل يا ترى مفروض الشعب اللبناني يجي العالم يجي وزير خارجيه فرنسا يبلغنا انه اليوم انتم ما قادرين تساعدوا حالكم لانه ما بدكم اصلاح؟ واضح انه هالطبقه السياسيه اللي وصلتنا لهالمرحله هي واللي حكمتنا وصلتنا للتفليس عاشوا على لا اصلاح. وانا متخوف انه يكون فعليا في سياسه متبعه لتهشيل الاي ام اف باطار انه نفرجي انه نحن مختلفين، بس بالفعل نحن متفقين هالطبقه السياسيه على الاختلاف حتى ما نوصل لحل. بالنسبه لموضوع الفورنسيك اوديت كلياتنا بنعرف انه تكلفت هالشركه. هالسؤال رح تصفي فقط على البنك المركزي او رح نوصل للوزارات وللبنوك ولكل العالم الموجوده فيها؟ هيدا الوضع مثل ما رايحين بعتقد بخوف. بنتمنى بقى يكون في وحده صف، ما نضلنا بالاخر قاعدين عم نهاجم بعضنا، لانه الخوف الكبير انه ما رح نقدر نوصل لحل. والنقطه الاخيره طبعا يلي صار في عليها ضجه مثل ما بتعرفوا عمليه التوقيع على الموضوع اليوم الاجازي تبع اخواننا الارمن. لا شك انه بالاخر نحن تراجعنا عنه، نحن مباشره اسحبنا امضانا، نحن فعليا قدمنا مكتوب للأمانة العامة تنسحبه. بس واضح انه هالطبقة السياسية يلي بالاخر بعدها بتشتغل على عملية المواضيع التافهة، يلي بتستعمل ابواق لحتى بالاخر تضيع الشنكاش، بدل ما تجوا فعليا تركزوا على هالمواضيع يلي دائما صرنا سامعينها وبالاخر ما حتوصل لمحل. هل يا ترى رح نشتغل كلياتنا لمصلحة البلد؟ هل يا ترى رح تفسروا لنا لما كنتوا شركاء انتم بعملية الطبقة الفاسدة اللي حكمتنا كنتم موجودين فيها؟ على كل حال نحن بنقول إن شاء الله عيد الأضحى يكون عيد خير على كل اللبنانيين، ومن هون من على المنبر بنقول نحن بنسامح كل يلي بالآخر عم يغلطوا، بس لسوء الحظ ما بدنا الشعب يسامحهم، لأنه بالنتيجة شعبنا بيستاهل أكثر من هيك، ما بيستاهل الوضع اللي احنا فيه. الوزير خارجية فرنسا من لما كان بمجلس العموم الفرنسي كان واضح عم يقول نحن قلنا لكم مصاري يعني اصلاح، سادخ يعني اصلاح، اي ام اف يعني اصلاح. امتى رح نصحى نحن كطبقه سياسيه يلي حكمتنا من سنه 93 لليوم يفهموا انه اللا اصلاح يعني ما في فلوس؟ نهار يلي بناخذ قرارنا بالاصلاح ونطلع بقى من عمليه الهدر والفساد اللي موجود فيها، مصاري كلها حاضره. العالم كلياته مع الشعب اللبناني وشفناها بمساعدتهم للمستشفيات، بمساعدتهم للجامعات، بمساعدتهم للجيش اللبناني. بس لن يكون هناك دعم للحكومة إذا لم يكن هناك إصلاحات، وأنا خوفي أنه هناك قرار من هالطبقة السياسية أنه ما بدهم إصلاح تيضلوا بالحكم.